نلتقي بالحلوة. السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو اسمك؟ شهد. يا صف؟ الخامس. خامس، باين عليك اصغر. من وين يا شهد؟ من البصرة. اهل البصره، اهل الكرم واهل الطيب، نسيت اهل البصره سووا وياكم. البصرة، أهلا وسهلا. شهد، كم عدد الكتب السماوية؟ 11. شلون؟ شلون؟ 11 إجابة غير صحيحة. لا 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 لا. خلينا ناخذ منك نشيد أو مشاركة، حابة؟ حابة. يا خيمة باكر ليش تحتقن يا خيمة، أنا وحدي وعندي يتيمة، عوفن قبل زينب يا جمرائي، باكر ولا بين الأخو والقلوب وحيدة، للعيون كيف جناح كانت الصقن، للعيون كيف جناح كانت الصقن، للعيون. ربحت صديقتنا شهودة جائزة. ألف مبروك يا شهد، شكرا جزيلا. ومتواصل وياكم برنامج اطبخ ويانا. حياكم الله ونلتقي بالحلوين. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك؟ جنة. زينة. شنو اسمك؟ جنة. عشت الأسنان شلون الدول المعجبين؟ والأسنان والحلوة. وعليكم السلام. هلو، هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي ترى غير شغله هاي. شاهزنان. جاء زنان وجنة.